سلام البنات، مساء الخير، مساء النور، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير وعلى خير. وانتم تشوفوا في فيديو تاع نهار اليوم، فيديو جديدة يا البنات. اول حاجة نبداو بها هي الصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. ونبداو la vidéo نتاعنا من الصباح حتى العشوه خلاص. نقولوا يعني واش درت في نهاري كامل. اكيد يكون روتين تحفيزي شيق ايجابي اكيد، و surtout يخص المراة سواء اللي ماكثه في الدار ولا اللي تعود يعني خدامه. المهم قسمي نهارك برك وكوني منظمة في وقتك وعارفه واش راكي ديري. اول حاجة هي نضت الصباح، فطرت وليداتي، لبست لهم وكلش راحوا يقراو، ومن بعد انايا نوض بغارضي نفطر بغرضي، يعني عقلي بعقله، ومن بعد نخمم واش عندي. اكيد بال programme نكتب كل حاجة عندي يعني من قبل في الليل هكذا نكتب واش عندي من غدوه باش نكون يعني دقيقة بدقيقة، يعني نكون منظمة وقتي وعارفه واش رايح يعقب نهاري هكذاك، ما يعقبش في الباطل، نكون على بالي واش رايحة ندير. المهم سواء القضيان ولا النظافة يعني تاع البيت ولا اي حاجة نكون مبروغراميت لها من قبل هكذا باه نعرف روحي باللي راني انجزت في نهاري، وما يكونش نهاري هكذاك يعني يروح الوقت هذاك هباء منثورا. خي تعرفوني، تعرفوا اختكم ام تسنيم تحب تنظم وقتها في اي حاجة. المهم يا البنات فطرت يعني كما شفتوا الكاطو هذاك اللي راه حاكم عليا ذو الايامات، درت حليب، ساعة ندير قهوة، كل مرة كيفاه. المهم ومن بعدها نضت لشغلي، اكيد كنت درت سورة البقرة تمشي في الدار، يعني نسمعها وراني نقضي في شغلي هكذا. تحسوا رواحكم يعني كملتوا شغلكم سبحان الله، ويطرح لكم ربي البركة في الوقت نتاعكم. من بعدها رحت directement للكوزينه، نقيتها كما شفتوا. كان عندي لماعن في العشاء، parce que يعني كان عندي دوكا شوية ولا ليك شغل الوقت ضيق، بما انه يسرحوا وليداتي يجوا هكذا جوية العشوه خلاص، فنحفظهم قيس من نطيب العشاء، راكم على بالكم يعني من حاجة لحاجة. فساعات نكون يعني مش قادرة، ساعات نكون تعبانة، ما نكذبش عليكم، يعني مش ديما الواحد يكون واقف على شغله، ولازم يكون واقف على وش اسمه نتاعو. ساعة والواحد يفشل ويخلي هذيك والله يمد الراحة لنفسه. المهم يا البنات هنايا غسلتهم، رغيت ال potager الله الله، رغيت ال cuisinière كالعادة والعوايد، الطابله. انا شوفوا قبل ما نبدا الماعن نروح للطابله نرغيها الله الله، نمسحها، ومن بعد نروح لل cuisinière رغيها ونمسحها، ومن بعد نروح للماعن نرغيهم اكيد ونشللهم ونحطهم على جهة، ومن بعد نولي نروح نكمل شغلاتي الاخرين. اكيد قبل اي حاجة نفوت في ال chambre تاعي نهويها كيما شفتوا، درت سورة البقرة تمشي وانا راني نكمل في شغلاتي. مسحت la poussière في la chambre تاعي، وثاني نقيت السرير تاعي كما راكم تشوفوا. يا مازال نقيل وكان يبقى والله كل ما تنقي حاجة يطلع لك ال moral، فما كان حتى سر في التنظيف وفي النظافة تاع البيت وكلش، الا ولازم عليك يوميا ديري هذوك الروتوشات وتحاولي انه الدار تاعك تقعد نقية. المهم يا البنات ربي يقدرنا ويخلينا صحتنا، هذا ما كان تالي شغل راه في نهارو ولا وسخ عام راه يتنحى في نهار. مهم الصحة والهنا والدنيا وما فيها. بعد ما كملت la chambre تاعي راني نط كي النحلة يا البنات، رحت ال hall ولا الصالون هذا الصغير اللي اكيد اللي ديما يجوني اسئلة عليه، وراكي ترقدي في وليداتك، كيفاش راكي مع وليداتك وكلش. وليداتي وين هنايا ال canapé عندهم طارح spécial تاعهم، في الليل نحي هذو المطارح، ندير المطارح تاعهم ونفرش لهم les couettes تاعهم ونحط لهم يعني الفرش نتاعهم باين، وفي الصباح اكيد نولي نهزو. بحكم انه ما كانوش هنايا بايتين عندي وليداتي، كانوا عند جداهم، فقعدت الصاله نقية، عقبت لها غير حاجة خفيفة. خفيفه. حكمت l'aspirateur عقبت على الكنابيات كامل كما راكم تشوفوا. الشهرة لازم لها انه يعني تتغسل شوية، تغبرت لي وفيها les taches هكذا، راكم على بالكم نيشير لي عود صغير وكلش. تسنيم راها دايرة حاله هذو الايامات يا البنات، ستيلو تسرق من خاوتها وساعة ساعة وطاشيلي. هذه الشهرة مزية anti-taches، يعني غير باياكلين ولا بحاجة خفيفة ب les produits تتنحى. mais انايا شوفوا الشهرة نحيها كل 15 يوم هكذاك، 20 يوم، على حسب النقا نتاعها. الا قعدت نقية ما كان له نحيها، ولا بدات هكذا طاشه وكلش نولي نحيها ونبدل ندير الشهرة تاعي ال gris كيما راكم معوديني. المهم كل مرة نقول نحاول انه نبدل الديكور وحابة couleur واحد اخر مخالف على les couleurs اللي عندي، mais راكم على بالكم الدار كي الغولة، كل مرة الواحد يقول ندير حاجة يعني تجيك حاجة واحدة اخرى. هذه هي، ربي يقدرنا ويرزقنا ان شاء الله يا ربي من حيث لا نحتسب، وان شاء الله ربي يرزقنا سعادة الدارين. تالي ما كان حتى حاجة من غير الواحد يكون متهني، يكون كما احنا نقولوا في سقف مع الزوج، ويكون كما نقولها يفهمك وتفهميه، تكونوا عايشين في الهنا كما نقولوها الكسرة والماء، وتعيشي هانيه مع الزوج تاعك، ما كانش مشاكل، ما كانش حاجات اللي يخلوا العلاقة بينك وبينه انه تدهور. ان شاء الله ربي يبعد علينا كما احنا نقولوا العين الحاسده والحاسدين والغيورين. يا اختي روحوا روحوا التهاو في رواحكم والتهاو بقلوبكم المريضة عليها، يقول لك فزادهم الله مرضا. المهم يا البنات ما نحبش انا نجيب لكم الطاقة السلبية، نحبكم ديما ديما بالايجابية، ديما تخموا بايجابية، ديما تكونوا motivés كل صباح، ديما تكونوا يعني فرحانين بالافكار تاع الصباح، اكيد بصلاة الفجر. فاي حاجة تحوسي تكوني منظمة فيها ولا تكوني ب moral ديما طالع عليك، ولا تنوضي البكر بكر، يعني تنوضي. قال لك الرسول عليه الصلاة والسلام خير امتي في بكورها. والله يا البنات كنت تحاولوا انه تنظموا وقتكم وتنوضوا الصباح بكري وتصلوا صلاتكم وتقراوا الورد تاعكم اليومي، تقراوا افكار الصباح، صدقوني هذاك النهار تاعكم الشغل سبحان الله يفوت برمشه عين، يعني ما تفيقولوش خلاص كيفاه يفوت، ويعني تلقاو روحكم كملتوا شغالاتكم، يكون عندكم الوقت يعني يكفيكم، تقولوا سبحان الله، يعني سبحان الله تقول كان عبد معاكم وكملكم شغالاتكم، فهمتوني؟ الحمد لله ربي ان شاء الله كيما نقولوا يثبتنا على الدين والطاعة، وربي يكملنا واش رانا حابين ان شاء الله نوصلوا ليه. قولوا امين ليا وليكم ان شاء الله على نياتكم يا سيدي. الواحد يقول اللهم امين، وكل وحده ان شاء الله يرزقها على نيتها واش راهي متمنيه. هنا بعد ما اسبيريت الحالة كما شفتوا، فوت ثاني على الزربيه، même لي الزربيه ثاني ولو فيها شوية les taches قلت نغسلها، mais ما نقدرش نغسلها هنايا، لازم نروح نديها لماما عندها بالكو كبير فنغسلها فما citerne قدامي، العين قدامي، يعني ما نضلش نهزو، اكم على بالكم. المهم لهي نلقاها pratique ال balcon الشمس، يعني من جي العشوه تنشف لي. قلت نديها ان شاء الله يعني كشما جمعه ولا sinon سمانه كامل ماناش نقعدو. المهم هنايا رشيت الحالة، درت الماء، درت شوية صانيبو، درت شوية جافيل، فحفحت الحالة الله الله سيقتها. ما حبيتش يعني partager معكم باش ما يكونش الفيديو طويل هكذا وراها طويل يا البنات. المهم شاركت معكم غير وانا نشف، درت صانيبو، واحد الصانيبو هكذا امير، هذاك الرخيص عادي ماشي تاع 18000، هذاك وقيله تاع 8000 يا البنات. المهم رشيت الحالة، طلقت ديك الريحة الزينة الله الله، نشفت الدنيا كامل فحفحتها، ودرت عود بخور اللي انا مضروبة عليه، يعني كل ما نشمش ريحه البخور في الدار ما نحسش انه الدار نقية مع الصانيبو. المهم وخليت الحالة حتى تتنفس وخلاص البخور وكلش، باه وليت لضيت الدنيا وسكرت عليها كامل. من بعد ما نقوا الحالة ونفرزوها ويطلع لنا ال moral، قبل ما يطلع لنا ال moral 100% واش نديرو باش نشوفوا وجوهنا في المراية نلقاوهم الله الله ثاني propres ولا كيف هي البنات. لازم الدار كي تكون نقية زائد المراة تكون نقية، باه ال moral تاعك يكون طالع، تستقبلي وليداتك الله يبارك بفرحة بسعادة، يكون عاجبك الحال. même الزوج تاعك كي تفتحي عليه الباب يقول ما شاء الله مرتي الله يبارك قايمة بالدار وقايمه بنفسها، ما شاء الله تبارك الرحمن. الرحمن. ربي يقدرنا ان شاء الله على هذه الحاجة اللي رانا نحاولوا انه نكونوا ام ومراة ناجحة في نفس الوقت. المهم حبيت نشارك معاكم، حطيت بيجامتي، حطيت les produits اللي راني ندير فيهم هذو الايامات، يعني مازالوا ما خلاصوليش يا البنات. هذاك lait corps تاع Garance Mino ريحته هايلة ما شاء الله. ال eau de parfum تاعو خلاصت لي، وحطيت البارفان نتاعي، حطيت هذيك la brosse تاع شعري باش ندير مساج هكذا شوية لشعري. المهم وحطيت بيجامتي، رحت ضربت فيها دوش، الله الله اللي نحس انه الطاقة السلبية كامل تروح مع هذاك الماء، والله واش قال يا البنات. ومن بعد رحت لبست بيجامتي، تهليت في روحي، درت les cosmétiques تاوعي، الله الله ال moral يطلع 100%. مكاش منها المراة كي تشوف الدار تاعها نقية وتشوف روحها اجمل مراة في العالم. انعميه قوليها لنفسك وما ترديش، والله ما يكونش عندك شوية نتاع شك، بس كنتي اجمل مراة في العالم. انعميه. بعد ما كملت كامل ودرت مكياج الله الله بروسيت، المهم بروسيت سنية دي باينة، وسيت شعري يا البنات، درت brushing ما عرفتش بيا يا البنات. المهم راهم يهربوا لي الكلمات يا البنات، ما ديروش على خوتكم. بعد ما كملت الروتين تاعي الله الله رحت كملت، رجعت للكوزينه اللي مالها مهروب. شوفوا هنايا درت جواز بطاطا بالحمص، جات بزاف بنينه يا البنات، ما شاركتش معاكم، درتها مرقه، قلت هكذا نديرها غدا وعشاء نكون متهنيه من هذه الناحية. كما على بالكم دوكا نهارات يبداو يكصافوا والواحد يكون حاير، يجي الغدا العشاء، اللهم تنوضي صباح تضربي عصفورين بحجر، تنقي دنيتك، تنقي روحك وطيبي غدا وعشاء وتتهني من هذه الناحية. même اللي يعودوا وليداتها والزوجة تاعها يجي يتغدى عادي، انصبي في زوج كيكوطات كيما نقولوا، راكي تدوزني، ديري في البصله والطماطيش، ديري من جهة واحدة اخرى ثاني بصله والطماطيش من جهة واحدة اخرى، وديري زوج ماكلات في زوج. اللي تعود الزوجة تاعها ما يحبش يعني غدا وعشاء، كاين يعني كل واحد ولوش اسمه العقلية نتاعو. المهم نحب نعطيكم هكذا افكار اللي تعود يعني الوقت تاعها ما يكفيهاش وكلش. حاولي انك ديري الحيلة فقط وتنظمي وقتك، والله تكوني كي النحلة طيري في دارك. هذه هي البنات. هنايا كيما قلت لكم درت جواز بطاطا، رحت الرخصة تاعي درت الرخصات، شو نقول لكم شهيتكم في الجنة. يعني الواحد يحاول انه ياكل الكسرة خير من الخبز، كرهنا حشا نعمه ربي. هنايا الدقيق تاعي هايل ما شاء الله. شوفوا ساعات نديرو مع الحليب كي نحب هكذا نفطروا به في الحليب، مع الحليب نزود فيه السكر، نديرو مبسس، نزود الزيت، وندير شوية خميره كيميائية، وندير شوية تاع افاني، يجي واحد الفطيرات ولا يجي واحد الرخصات كي الكاطو. اما كي يعودوا هكذا تاع غدا ولا عشاء عادي ندير شوية تاع سكر، شوية تاع ملح، شوية تاع زيت، ونحب نبنو ولا نديرو هذاك الذوق تاع السينوج. وهذه هي يا البنات. درت زوج وحدات كبار. شوفوا انا هذا الوحدات الكبار تعلمتهم من عند بنت شيخي، ما نكذبش عليكم، عجوزي تقول لي ديري وحدات كبار وطبقي، ما تظليش على دوره ديري وحدات صغار. المهم وليت تعودت عليهم، وليت ندير وحدات كبار، وصح يعني في دقيقة نطيبتهم وانتي متهنيه، ما ظليش على دوره ديري وحدات صغار. تالي في دارنا دير ماما وحدات صغار وطيبهم وعندها الوقت وكلش، عندها الخاطر. يا اختي هنايا الجيل هذا كون نصيبو vite fait، كون نصيبو واحد يطيبنا ونكونوا متهنيين. والله واش قال يا البنات. المهم حبيباتي هنايا درت زوج وحدات كبار كيما راكم تشوفوا، انا نطيبو على الطاجين تاع الحديد، يعني في ساعة تطيب لي. هنايا كان شوية كان زايد للنار وليت نقصت وطيبتهم حميمرين. واش نقول لكم، شهيتكم في الجنة، سمحوا لي تعود متوحمه وكلش، تسمح لي حبيباتي. المهم شوفوا الوحدة شحال درتها يعني. وشوفوا هنايا كان شوية طاجين كان زايد للنار شوية، وليت نقصت له. وهذه هي البنات، نتمنى الفيديو كان خفيف ظريف على قلوبكم، ونقول لكم نحبكم ونموت عليكم. في امان الله، استنوني في الفيديوهات الجاية. في امان الله، سلام.